لنتشارك رمضان على LBCI باللوجو الأزرق. رح تتابع كل برامجها من دون ملاحق إخبارية. ولنتشارك رمضان مع آخر التطورات بلبنان والعالم، رح تتابع المحطة الجديدة باللوجو الأبيض اللي بتشاركك برامج رمضان وبتنقل لك آخر الأخبار. أنت بتختار.